من اللي يتعامل مع الجن من أسرك؟ آه تكلمي. لا. تصحين تلقين شعرك مشطينه ومرتبينه يعني. نعم نعم. طيب تقدرين معك جوال ثاني تقدرين تتصلين عليه ذا بكلمه ذا اللي مع الجنون ذا؟ يقول الله عز وجل إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم لا تعلوا علي وأتوني مسلمين. أنا يا مرحبا، حياك الله يا عندي أخوي. رؤية ها، من 9 سنين. أنت بلوش؟ وي. نعم. من أين أنت يا بلوش؟ من المغرب. حيا هلا في أهلنا في المغرب، تفضلي. أنا رأيت رؤيا أنني في بيت وليس بيتنا، وكانوا بجنبي تعابين كثيرة. فجأة ظهرت أختي الكبيرة وتحولت إلى ثعبان، فخفت منها. أنت شو اسمك أنت؟ اسمي أو لقبي؟ لا لقبك أحسن، بلوش هذا يعني لقبك وي ذا. بلوش. ها، نعم. نعم بلوش. كم عمرك؟ 38 سنة. تكملين ولا أسألك؟ كما تريد. وتصدقين القول؟ نعم. من اللي يتعامل مع الجن من أسرك؟ آه تكلمي. لا. سأقول حقيقة، لن أكذب، ولكن لا أعرف إذا كان يتعامل فعلا مع الجن أو لا. هو يقول أنه يتعامل مع جن الخير. ما في خير، ما في إلا شر. منين جانا الله الخير أعلم. ذا؟ نعم. كملي كملي كملي، علمت سنة هذا الحين، كملي. وي. هذا أخ أمي. اي نعم. آه وأخذت أنا من هذوك التعابين وطبختهم وأكلتهم وانتهى الحلم. ولكن لما استيقظت طول النهار توجعني أمعائي. فهذا في الحقيقة لما استيقظت، وعندما أريد أن آكل يجيني كما أريد أن أستفرغ. أكرمك الله. طيب تقدرين معك جوال ثاني تقدرين تتصلين عليه ذا بكلمه ذا اللي مع الجنون ذا؟ لا، هذا توفى الله يرحمه. شوف من أخوك، أسأل الله أن يحفظك. أنت كيف صحتك الحين؟ كيف أمورك؟ أنا هذه قبل 10 سنوات لم بعد الرؤيا لم أحس بأي شيء، ولكن عندما جاء زوجي ليتزوج به تحولت أمه وأخته إلى شياطين في الخطبة أشكالهم، وبعد فقط البصر لثواني. وبعد هذا لم أستطع الصلاة وقراءة القرآن، وكنت بالليل أكسر أسناني من الداخل، أسناني ضروسي، وكنت أحس بأيادي تلمس جسدي بالليل في الحقيقة هذا الشيء. وبعد ذلك بدأت بالاستغفار فقدرت أنني أقرأ القرآن. وكانت في الأيام التي بدأت بها بالرقية بقراءة القرآن خصوصا سورة البقرة كنت أحلم كأن أحدا يخنقني، وأستيقظ وألقى أيادي في عنقي تخنقني. وكنت أحلم أن هناك لا أعرف أجساد أناس كما أنني لو يجهزوني إلى عرس. ولما أيوه. أستيقظ ألقي شعري ممشوط، وكنت أسمع لما أكون في مشطون شعرك خصوصا. الجن ها؟ الله أعلم، ألقي شعري أنت تصحين، اسمعيني يا بلوش، تصحين أي. تلقين شعرك مشطينه ومرتبينه يعني. نعم نعم. تحسين طيب يرتبون البيت عندك ينظفونه ولا بس تمشيط لا لا شعرك؟ لا، شعري فقط. وعندما أريد أن أتوضأ لا تختفي الإناء الوضوء لا أراه.
والحين كيف الآن موجودة ولا انتهت؟ لا لا، انتهت الحمد لله. مم. تزوجتي؟ نعم تزوجت. طيب، أول شيء أنا ذكرت لك إن في شخص يتعامل مع الجن من أسرك، وقلت لي نعم، اللي هو أخو أمك من أمها الظاهر. ثم ذكرت لي عن وضعك اللي حصل. أنت مريتي على مرحلة سحر، أسأل الله عز وجل أن يحفظك ويحماك، مم. ومرحلة تلبس من الجن. مم. ولكني ما أدري هل هو ما زال أحشين عندك الآن أم لا. أنا أيضا لا أعلم. بحاجة إلى رقية شرعية، إلى شخص يحضر الجن، يقرأ بتحضير الجن. تعرفين آيات تحضير الجن في القراءة؟ لا. يقول الله عز وجل إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم لا تعلوا علي وأتوني مسلمين. مم. يقول الله عز وجل أينما تكونوا يأتي بكم الله. معي يا أختي؟ نعم. وتقرأين آيات الإنطاق من عندك رقى المغرب كل فيه رقى وفي سحر. لا أنا لست بالمغرب، أنا في فين أنت؟ أوروبا. أوروبا. نعم. اقرأ قول الله عز وجل ما لكم لا تنطقون، واقرأ قول الله تبارك وتعالى قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. شوف كم في شيء عندك. تسمعين أنت الآن؟ نعم. صحتك طيبة، أمورك طيبة؟ أنا تزوجت، ولكن طفلي الأول توفى. كانت عندي كم جلطة دموية، فتقطع الحبل السري وتوفى. وبعد ذلك بدأت عندما أريد أن أحمل أبدأ بإبر لتجلط الدم، أستعملها لفترة الحمل كاملة. أنت بحاجة إلى رقية قبل هذا كله. نعم. إن نسأل شاء الله الله. عز وجل أن يشفيك ويحفظك. مسددة يا أخت. شكرا. حلامك. الله أعلم. سام. السلام عليكم. السلام عليكم. ناهد أنت جيتي بعد مشكلة مع وحدة تمشط الجنون يمشطون راسها